السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوان والأخوات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. في هذا الفيديو غندير لكم واحد ثلاثة ديال لي فيديو ولا أربعة على كيفاش التساؤل اللي عطيتو ليا في لي جروب ديال الواتساب. بزاف ديال الطلبة صيفطوا لي قالوا لي ودي الإخوة الأخ أولا الله يجازيك بخير إلا ما دير لينا شي فيديو على كيفاش كنحدو لونسومبل دي زيليمون انفيرسيبل. مزيان، إذا على بركة الله غادي ندير واحد ثلاثة ديال لي زيكزيرسيس ولا أربعة مختلفين، كل واحد كتكتشف فيه واحد الطريقة كيفاش كتحدد. مثلا إلا عطاك بحال هاد لا فورم A إيكال A بلس B فوا I، كيفاش غادي تحدد لي زيليمون انفيرسيبل ديال هاد لونسومبل. مزيان، إذا على بركة الله إكزرسيس 14 سوا A إيكال A بلس B فوا I avec A B appartient à Z un sous-anneau unitaire de C plus point. مزيان، كونطونو Z هذيك كتنتمي لZ inclus dans Z. Première question montre que A plus B fois I appartient à A et inversible dans A. Si et seulement si A au carré plus B au carré égale à 1. Deuxième, première question. Première question, il dit qu'on a le sens direct puis le sens inverse. لأنه إلا قال لك سي سولمون سي راه هي ليكيفالونس. ليكيفالونس مزيان، وانت خصك مثلا دير دو سميتو ديال دو زامبليكاسيون، يعني لو سونس ديريكت اي لو سونس انفيرس. مزيان، بالنسبه لو سونس نبينو بلي هادي نفترضوا بلي هادي فغي وخصنا نوصلوا لهادي. مزيان، قلنا اشنو عندنا؟ قلنا ا بلس ننطلقوا من بي ابارتينا اي دو ا ابارتينا اي دو ا اللي هي حيت الا قال لك هنا A plus B fois I est inversible dans A، يعني راه كتنتمي لي زيليمون انفيرسيبل. هذه ديروها في بالكم مزيان، يعني راه كتنتمي لي زيليمون انفيرسيبل لانه قال لك هنا انفيرسيبل. انفيرسيبل يعني كتنتمي لي زيليمون انفيرسيبل. مزيان، هذا اش كتعطيك؟ كتعطيك بلي انه A plus B fois I appartient، لانه نعطيكم واحد الحاجه اللي محال واش غديروها في الكور. عندك توجور ياك اي دو ا راه هي مثلا عندك واحد لا بلس بوان. مزيان، هي لي ديفيزور ديال مثلا لي ليمون نوتر ديال ا، يعني ديال هذا. هنا قلنا كونتونون زد، يعني ا انكلي دون زد، ا inclus dans Z. مزيان، وهاد زد عندها بلس و المولتيبليكاسيون ديالها. بالنسبه لليمونوتر ديال هذا شنو هو بوان. لليمونوتر الاول هو ديال زد هو هذا، وهذا هو 0 دو زد. لليمونوتر ديال بلس هو 0، ولليمونوتر ديال مولتيبليكاسيون هو 1، يعني حتى هذا لليمونوتر ديالو غيكون 1، يعني ديريكتومون هادي راه غتولي ديفيزور دو 1. مزيان، يعني راه هادي هي كتنتمي بحال الا قلتي كتنتمي للديفيزور دو 1 اللي هي 1 دو ا اللي هي 1، لانه 1 دو ا هي 1. مزيان، كنتمنى تفهموا هادي اونتر بارونتيز. اونتر بارونتيز نمشيو دابا. قال لك هادي ابارتينا لديفيزور دو ا، هادي كتنتمي للقواسيم ديال واحد، يعني هادي كتقسم لينا واحد، يعني ا بلس بي فوا اي ديفيز 1. مزيان، ايكيفالون ا دير كو الا كانت ا بلس بي فوا اي ديفيز 1، يعني ا موان بي فوا اي ديفيز 1. ونعطيكم واحد ليكزومبل باش نتاكدوا من هذا الشيء اللي قلنا. مزيان، الا عندكم الاخوان عندنا مثلا اي فوا موان اي ايكال شحال؟ اي فوا اي، لانه كنعرفوا بلي يو كاري تيكالا موان زان. مي فوا موان شحال غتساوي لينا؟ 1. غادي نقولوا اي ديفيز 1 ياك، اي ديفيز 1 امبليك كو موان اي ديفيز 1 ياك. اي ديفيز موان اي ديفيز 1 حتى هي راه هي هادي، يعني اي
ديفيز ان ايكيفالون دير كو موان اي ديفيز ان. وراه هادي بحال لانفيرس، هادي كتكتب على شكل 0 بلس اي ديفيز ان، وهادي 0 موان اي ديفيز ان. راه بحال هي هادي، بحال الا قلتي ا ايكال 0 هنا في هاد الحالة. مزيان، كنتمنى تفهموا. سو كيمبليك كو الا درنا ملتيبليكاسيون ديال هذا فهذا، هاد القواعد درناهم في الباك، يعني هادي فهادي ا بلس بي فوا اي فوا ان موان بي فوا اي ديفيز ان فوا ان او كاري اللي هي ان. سو كيمبليك كو هي هادي متطابقة مع رقم 3 اللي هي ا او كاري موان بي او كاري مي اي او كاري شنو هي ناقص واحد، ومع ناقص زائد ديفيز ان. سي بون. دو عندك شوفوا، عندك هنا ا او كاري بلس بي او كاري ديفيز ان. مزيان. و ان شنو هو القواسم ديال ان؟ هو واحد و شنو هو ناقص واحد. مي عندنا هذا ا او كاري بلس بي او كاري توجور سوبيريور ايكال ا زيرو، لانه شنو؟ لانه او كاري ديما كيكون موجب. سي بون، يعني غادي يساوي لينا ان، ما غاديش يساوي لينا ناقص واحد. مزيان. اذا ا او كاري بلس بي او كاري ايكال ان. ها حنا لقينا بلي انه او كاري بلس بي او كاري ايكال ان. مزيان. لو سونس انفيرس، ننطلقوا دابا من ا او كاري تيكال بي بلس او كاري، نشوفوا واش غنلقاو هادي ولا لا. مزيان. قلنا ان ايكال ا او كاري بلس بي او كاري، ها هي ا او كاري بلس بي او كاري تيكال ان. مزيان. اللي هي a plus b fois i fois 1 moins b fois i. دونك هذا كيقسم لينا هذا، دونك ملي هذا كيقسم لينا واحد، دونك كوا a plus b fois i appartient à i de a. هي انفيرسيبل. هادشي اللي كاين، يعني سي سامبل، ما كاينش شي حاجه اللي صعيبه الاخوان. مزيان، يعني سامبل. مزيان. اذا نطلقوا اولا نمشيو للسؤال الثاني اللي هو justifier pourquoi les éléments suivants sont inversibles ou non dans A، يعني sont inversibles ou non inversibles dans A. Puis déterminer l'inverse de chacun de ces éléments inversibles: i, 1 moins i, 1 plus i moins i, 1 i moins 1 moins 1. عفوا. Deuxième question. كيقول لنا deuxième question. Déterminer إلى آخره. Justifier pourquoi les éléments sont inversibles ou pas. مزيان. نبداو ب I. قلنا عندنا I شنو هي I انطلاقا غنسميتو غادي نستعملو السؤال الأول، لأنه هنا قال لك إلا كان هذا انفيرسيبل يعني كيعطينا a au carré plus b au carré تيقال 1. مزيان. أولا a plus b i est inversible يعني appartient à i de a équivalent à dire que a au carré plus b au carré égale 1. هذه خصنا نحافظوا عليها. i واش كتنتمي لينا ل i de a؟ غادي نشوفوا. باش نعرفوا بلي كتنتمي خصنا نحسبوا a au carré plus b au carré إلا كان كيساوي لينا واحد يعني كتنتمي. مي هذه راه كتنتمي قلنا i de a appartient à i appartient à i de a car quoi. عندنا هذه كتكتب على شكل i égale à 0 plus 1 fois i. اي ياك هي هذه اي شنا فين هو هنا هو 0 au carré plus b au carré شنو هو 1 au carré égale à 1. ها هي. مزيان. نمشيو دابا ل 1 moins i. 1 moins i واش كينتمي لينا ولا لا؟ ما كينتميش لينا. pourquoi؟ car quoi 1 au carré اللي هي a أس 2 1 au carré plus b شنو هو moins 1
est égal à quoi? est égal à 2 qui est différent de 1. مزيان. نمشيو دابا 1 plus i اللي هو حتى هو ما كينتميش لإيزو أ، يعني ني با انفيرسيبل كار كوا 1 au carré plus 1 au carré حتى هو égal à 2 qui est différent de 1. مزيان. نمشيو دابا لموا إي. موا إي راه بحال إي بحال موا إي كي أبارتيان à إيزو أ اللي حتى هي كار كوا moins i égale à 0 moins 1 fois i. ياك et أ أس 2 plus b أس 2 شنو هي 0 au carré plus moins 1 au carré qui est égal à 1 اللي هي هادي سي بون. نمشيو دابا ل moins 1 حتى هي كتنتمي لإيزو أ كار كوا car moins 1 égale à moins 1 plus 0 fois i. مزيان. et أ أس 2 شنو هي moins 1 au carré plus 0 au carré qui est égal à 1. مزيان يعني vrai يعني انفيرسيبل. بقات لينا 1 حتى هي كتنتمي لإيزو أ car 1 est égal à 1 plus 0 fois i et 1 au carré plus 0 au carré est égal à 1. مزيان يعني هاد لي زيليمون سو انفيرسيبل افيك لانفيرس ديالهم هادو. مزيان. ننتقلو دابا للسؤال الثالث. مزيان. السؤال الثالث هو déterminer l'ensemble des éléments inversibles de quoi de A. مزيان. troisième question هو les éléments inversibles. بطبيعة الحال غادي نعتمدو على السؤال الأول يعني d'après la question 1. مزيان. شنو هنا في la question 1 on a les éléments inversibles de A sont A plus B fois I qui appartiennent à A tel que quoi ها هي هذا كينتمي لي زيليمون انفيرسيبل ولكن أ أس 2 زائد بي أس 2 خص تساوي 1 أ أو كاري بلس بي أو كاري إيكالا 1. مزيان. نمشي نحلو هاد المعادلة ولا هاد الشي اللي عندنا هنا قلنا أ أو كاري بلس بي أو كاري إيكالا 1 إيكيفالون أدير كوا عندنا جوج ديال الحالات أ أو كاري إيكالا 1 إي كوا بي أو كاري شحال خصها تساوي 0 حيت هذا اللي كيساوي هذا خصو يساوي 0 و أ أو كاري خصها تساوي 0 إي بي أو كاري تساوي لنا 1 سو كي امبليك كو إلا كتساوي أ كاري شحال غتساوي لنا أ غتساوي بلوز أو موان 1 يعني يقدر تساوي لنا 1 ولا ناقص 1. مزيان لأنه كينتميو لزد كينتميو لزد إي بي إيكالا 0 و أ أو كاري كتساوي يعني أ إيكالا 0 إي بي أو كاري إيكالا 1 يعني بي إيكالا بلوز أو موان 1. مزيان. دو كوا دو أ إيكال قلنا ياك ها عندك أ بلس بي فوا إي. مزيان عقلو على هادي أ كتساوي لنا زائد 1 ولا ناقص 1 يعني أ كتساوي زائد 1 ولا ناقص 1 و بي كتساوي يعني هادشي مكاينش. مزيان يعني اش كيبقى لينا زائد 1 ولا ناقص 1 يعني لي زيليمون انفيرسيبل سون بلس 1 إي موان 1. مزيان يعني هاد أ كتساوي لنا 1 ها هي ولا ناقص 1 ها هي و بي كيساوي لنا 0 عفوا. ننتقلو دابا للثانية أ بلس بي فوا إي. مزيان قالك أ إيكال 0 يعني أ نضربو عليها. مزيان شحال بقى لينا بي كتساوي لنا زائد 1 اللي هي زائد 1 فوا إي أولا ناقص 1 فوا إي اللي هي إي أولا بلس إي بحال و موان إي. دونك لي زيليمون انفيرسيبل سون 1 moins 1 إي موان إي. هادشي اللي كان الإخوان نتمنى تفهمو وبالتوفيق.